السلام عليكم الشيرات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله قاع تكونوا بخير. ماكمش قاع مفرحيني، راكم زحفيني، ما راكمش ديروا لي لا j'aime، ما تبارطاجيو مع les vidéos تاوعي مع احبابكم وصحابكم. اليوم جيت بغيت ندير معاكم وصفه تاع العشاء. شوفوا كيفاش الحال راه داير، واحد البرد والضباب. المهم بين نشارك معاكم وصفة تاع العشاء اسمها هذه تاع spinaci، كيقولوا له السلق، بين نديرها بال viande hachée. هنايا غادي نديرها في القدرة باش يفور. شوفوا هما كيفاش يديروا له ويكونجلوه ويبيعوه. غادي نديرها في الكسكاس، نهود منه كاع هذاك الماء ونعاود نعصره باش نطيبه، نغطيه ونخليه يفور، ونوجد له البصل تاعه والكفته la sauce. هنايا درت المقله وشعلت عليها النار، درت 3 مغارف زيت زيتون. ديما انا نطيب بزيت زيتون، ما رانيش نطيب بالزيت الاخر. درت هنايا بصله وزوج فصوص ثوم راني نقلي فيهم. هنايا كي طابلي هذاك البصل زدت عليه ال viande hachée وزدت شوية ملح. هنايا ما تكثروش خاطش هذاك السلق مالح، واللي فيه العبرة كيما حالتي لازم له السلق. هنايا زدت الكركم، زدت الفلفل، وغادي نزيد الكمون. راكم عارفين السلق والخبيز وكاع يبغوا الكمون. وغادي ندخل هذوك الصوالح كاع في هذيك الكفتة والبصل. راكم عارفين راه البرد وكاع، نحوس غير على حاجة سهلة نديرها ونجي نتكمش. هنايا زدت شوية طوماطيس. هنايا اللي عندها تاع الحبة تجي غاية، انا ما عنديش، درت هذه الواجده. هذه ثاني شابه. غادي تقلي هذيك الطوماطيس مليح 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 في هذيك مع البصل والكفته. هنايا بعد ما حصرته مليح غادي نزيده فوق هذوك المكونات ونبدا ننقص له ونخليه ينقلب في غرضه. كما راكم تشوفوا غادي نزيد غير الفلفل والكمون. قلت لكم الملح هو déjà مالح. وهنايا السلق انايا كنت عرفت نجيب هذاك اللي ما راش مكونجلي خير. وغادي نوجد السلطة تاني. هنايا عندي البطاطا والزروديه ولا الكروطه ولا كيفاش يقولوا لها. غادي نزيد شوية جلبان، شوية لوبيا. هنايا كلشي كونجلو، بصح تجي مش هنايا كونجلو اللوبيا، بصح تجي زينة كي طيبيها تجي زينة، ماشي كيما تاع البلاد. غادي هما تاني نغطيهم. انا هذه السلطة نبغيها بزاف بزاف. وهنا تاني كنت نديرها في الريجيم، بصح ما نديرش معاها البطاطا، خاطش البطاطا تعتبر من النشويات وهي واعرة تاكليها خطره في الاسبوع. انا درت زيت زيتون وغادي نزيد الخل تاع التفاح، يعني نبغي انا الحاجة الصحية. غادي نخلطها شوية باش تدخل فيها ونعاود نخليها تبرد، ونزيد لها ال maïs. غادي نزيد نديرها كاع. انا غادي غير نحلها، ما نخليهاش نحلها، نستخدمها كاع. انا بناتي يموتوا على ال maïs، surtout هذيك الصغيرة تقعد هكا. غادي نخلطها شوية ونخليها تعاود تبرد تاني، نخليها غير شوية تبرد. هاني حطيت الحشانه وفلاليسي بوهم ماشي هنايا غير انا وياها. ها هو السلق تاعنا بعد ما وجد، السلاطه والخبز كان déjà عندي.